Shine. Courageusement résisté à la crise, il mérite donc notre intérêt. La Chambre régionale des marchés d'entreprise de l'Ariana, en tant qu'acteur actif du paysage économique tunisien, entend contribuer par cette manifestation avec ferveur et enthousiasme à l'évolution et à l'impulsion du secteur du tourisme. La valorisation de sa variante culturelle Madame Wahida Achour Bergewi, je fais partie de la Chambre des femmes chefs d'entreprise de l'Ariana. Je fais partie du comité d'organisation de cette journée. Il a fallu travailler pendant 3 mois pour faire cette journée. Le but m'taha, c'est dépoussiérer l'image اللي خديها التوريزم في تونس توا باسكو لو توريزم شي نو ان بو تيرني وحبينا نعملو اون اكسبلوات دوتر فولي في لي ريشيس دو لا تونيزي احنا كنا اون اكسبلواتي كو لو كوتي بالنيير دو لا تونيزي احنا حبينا نعملو حاجه ان اوتر فولي لو باتريمون توا كيما كان يتكلم سي الوزير قال باش نعملوا ليفينمونسييل كي بو نو دريني اوسي با مال دو توريست تري بيان هذا كونسيرنون شنو كيفاش كومون ا ايتي اورغانيزي سيت جورني عملنا انفيتاسيون بور ا بو بري اون كارانتين دو جورناليست اترانجي notre choix a été ciblé pour les magazines qui s'occupent du tourisme. Donc il y a des Italiens, des Allemands, des Français, même des Russes. في الكونفرنس ما وجودي نتوا الفكره الاساسيه ما عادش كيما دايور تكالت اليوم ما عادش لازم كل ديبارتمون يخدم وحده ما فماش حد ديبارتمون لازم يخدم وحده الثقافه زي ما حد ديبارتمون يخدم وحده السياحه زي ما حد ديبارتمون يخدم وحده احنا بلاش وزاره التجهيز ما نجموش نعملوا سياحه ثقافيه معناها المسالك السياحيه اللي توا قاعدين شفنا اليوم سي بلون والكل المسالك السياحيه ثم مجهود نتاع وزاره الثقافه في الكونتوني في المواضيع في المضامين في الجانب العلمي في الجانب التقديمي ولكن ثم الجانب نتاع وزاره السياحه في التسويق وزارة التجهيز في الكياسات اللي تهز المرافق اللي تاع اي خذوا اي سيركوي تونسي المرافق الموجودة الكل والكياسات اللي تهز الانفراستركتور دونك اليوم لازمنا نتعلموا ونخدموا فيزيون تاع دولة 3 4 ديبارتمون مع بعضهم سيغ شاك دوسي ممكن وقت باش نقصوا شوية باش كل وزارة تقول انا هي الوزارة الهامة في السيكتور تاعي لازم الناس الكل تخدم مع بعضها